الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الليلة شكلي ما عندي موضوع، حاقوم أعمل بيكم موضوع. حاجة تاني اللي هي السحارة. السحارة دي عبارة عن صندوق كانت عندنا في السودان برضو قديمة جدا جدا. في ناس كتار تزالوا يقولون السحارة، يقول لك ما بعرف. السحارة دي صندوق مصنوع من الخشب، عنده غطا غالبا بيكون طوله متر ونص مترين في 50 60 سنت، وارتفاعه بيكون زي متر ونص أو متر. الصندوق ده فيه طبلة، حبوباتنا كانوا بخطوا فيه الحاجات الخايفين عليها من السرقة، ولا واحدة عندها دقيق خايفة تاكله غنماية، عندها ذهب لا ما بتخطها، يعني زي الخزنة أو حاجة أكبر من كده. وكانت موجودة في أي بيت، والبيت لما يجي يعرسوها لازم يجيبوا لها حمار الهدوم، ويجيبوا لها السحارة، ويجيبوا لها المجوز. والمجوز دي حاجة تانية احنا ممكن نتكلم عنها في فيديو تاني. فشكرا لكم، وإن شاء الله نتلاقى في فيديو تاني. قوموا ناس تيك توك ديل احذرونا. السلام عليكم ورحمة الله.